ممنوع الضع، ممنوع البكاء. شو بك بابا؟ خلص خلص، لا لا لا. يا بابا، شو هدول؟ شو هدول الجدولتين الصغار؟ شو هدول؟ هي خلص ما عاد احكي معك، ما عاد احكي. زعلت انت؟ زعلتي كمان؟ شو المناسبة عم تضحكي؟ شو المناسبة؟ خلص بابا، بابا ما بصير تضحكي كثير بابا، خلص. أنا وشي بضحك يعني؟ خلص خلص. تاكلني. كل يا بابا يا بابا، هي اسمها فترة انتقالية من الصمت للضحك. يا اخي مروق اللولو. وبدها تاكل بابا. بدنا نصير نعلم العالم كيف يضحكوا اولادهم هيك. بابا خلص، ليكي ما احلاها، ليكي ما شاء الله. يلا بابا خلص يا بابا. لما تكون انت عم تبكي بابا، انت بيكون بدك تلعبي صح؟ ما بيكون بدك تنامي، ما بيكون بدك تنامي، بدك حدا يحكي معك، بدك حدا يحكي معك صح؟ اوقعي. ها اوبا، تعالي. هذا صار بده يوتيوب بابا، هذا الفيديو طويل كتير، لك لعبنا كتير وانبسطنا كتير، صار بده يوتيوب يا حبيبتي. با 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 با. يلا حمص.